السلام عليكم واهلا وسهلا، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاول ما امكن maximum عاوتاني نعطيكم عاوتاني معلومات على les composants ديال les pièces la mécanique في automobile. غادي نهضروا الموضوع ديال اليوم اللي غادي نركزوا عليه اللي هو turbocompresseur. شنو هو الدور ديالو وشنو هي المشاكل ديالو ومين كتكون هاد ال turbocompresseur وشنو هو الدور ديالو اصلا في المحرك. هادو اللي المعلومات اللي غنعرفوا اليوم في هاد la vidéo. ما تنساوش ديروا معنا اشتراك و j'aime و partage مع الدراري صحابكم وحبابكم باش يستافدوا باش تعمل المعلومه. هذا الفيديو برعاية MSS للميكانيكيين المحترفين. كيف ما ديما مولف ندير لكم ال schéma، كنحاول ندير هاد ال schéma بحال هكايا باش كنبسط لكم الفكرة. يعني من الاحسن ويستحسن انه منين نخدم في واحد السيارة ولا كيف ما كان النوع ديالها، كتكون عندي واحد ال schéma قبل ما نبدا الخدمة، وهذه من احسن العمليات اللي قد يكتسبها la mécanique. يعني الميكانيكي اللي اكتسب بحسن التجربة ديالي انايا، ملي كنبغي نخدم مثلا شي les systèmes ولا شي حاجة، كنحاول ما امكن ناخذ واحد ال schéma باش كنقدر نفهم ديك السيارة اللي غادي نبدا فيها وشنو هما les pannes اللي يقدروا يوقعوا فيها. كنكون عارف ال schéma كيفاش خدامه باش كنفهم، وهذا هو ال compétence اللي كنحاول ما امكن نركز عليه اولا باش كنعطيكم هاد ال schéma هادي باش كتفهموا قبل ما تخدموا. Voilà، قلنا الموضوع ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على turbocompresseur و les composants ديالو. Voilà، عندنا هنايا هاد les parties هنايا، هذا هو التوربين، هذا هو ال turbocompresseur plutôt، هذا هو ال turbocompresseur. كيتكون من la compresseur، هادي compresseur، هاد الجهة هادي compresseur، الشق الاول compresseur، الشق الثاني هادي la turbine. الدور ديال التيربو في المحرك شنو هي la base ديالو، علاش داروه بالضبط؟ كيف ما كنعرفوا باش عندنا واحد المحرك بغينا نزيدو في الاداء ديالو، يعني بغينا نزيدو في القوة ديالو، القوة الحصانيه ديالو والعزم ديالو. شنو كنحتاجو؟ كنحتاجو turbo. Turbo الدور ديالو هو كنقولوا مثلا كيضغط، كيوصل واحد الكمية ديال الهواء داخل السيلندر، يعني كيضغط واحد الهواء عالي داخل المحرك، داخل السيلندر، يعني كيقوم inspirer l'air من برا وكيولي يدخلو للمحرك. كيفاش كتم هاد العملية؟ قلنا عندنا هنايا في ال schéma ديالنا عندنا الفلتر، يعني دخول الهواء entrée l'air من هنا، وكيتم على واحد ال capteur اللي هو ال dynamomètre، هو هذا رسمت لكم ال dynamomètre هنايا. كذلك دخول الهواء كيجينا من aspiré من compresseur، هذا compresseur هذا كي aspirer الريح وكيدخلو. كيفاش كتم هذه العملية؟ كي aspirer الريح وكيدخلو للمحرك. OK، حتى هنا مزيان. عندنا هاد la chambre ديال التوربين، هاد la chambre ديال التوربين يعني directement مع l'échappement، مع ال canal d'échappement. يعني المحرك ملي كيقوم بديك العملية ديال التدخين كيخرج ديك الدخان ديالو ولا بغيت d'échappement، هاد الهواء اللي كيخرج من هنا، هاد الهواء اللي كيخرج من هنا كيدور واحد les ailettes. عندنا هنايا واحد l'arbre كيكون هنا، وعندنا واحد، عندنا كما كنقول لهم الريشات، عندنا واحد الريشات هنايا، عندنا الريشات هنايا، OK. عندنا هاد الريشات، هاد التوربين كيخرج ال sortie ديال l'échappement، كيدور هاد التوربين هنايا، كيدور داك التوربين، يعني كيدور داك التوربين وكيخرج la sortie ديالو. Catalyseur هو هذا، هذا ال catalyseur، من بعد كيخرج داك الدخان. OK، يعني قلنا كيخرج la turbine. كيخرج ديك الدخان، كيدور هاد la turbine، هاد الريشه هادي دايرة بحال الفرفاره. ديك الساعة ندير لكم la vidéo ان شاء الله باش نوريكم ال pratique. كندوروا هاد التوربين، كندوروا هاد الريشة هادي مع هاد l'arbre. هاد l'arbre هذا كيدور ريشه واحدة اخرى، ها هي كيدور هاد الريشة هادي اللي حتى هي بدورها كتسبيري، يعني كتقوم بواحد العمليه، يعني شي كيدور شي، يعني التوربين كيدور ال compresseur، ال compresseur كيدور وكيدخل الهواء من هنايا، كيقوم بواحد العملية دخول الهواء من هنايا وكيبريسي هنايا. هنا l'aspiration، هنا ال compression، يعني الضغط. هنا كي l'aspiration وهنايا تقوم بالعملية ديال الضغط. شنو هما les composants؟ كنقولوا شنو هما les composants اخرين اللي كيحتاجوا التيربو باش كيقوم بديك الوظيفة ديالو النهائيه؟ كيف ما كنقولوا، voilà، كيحتاج كيمشي في ال canal ديالو، كيجي لهنايا، كنقوموا بعملية ديال intercooler. هاد ال intercooler اللي هي les refroidissements air، يعني كتقوم بواحد كما كنقولوا كيبرد الهواء. هذا كيبرد الهواء هنا وكيدور الهواء هنايا وكيجي l'admission. هذه هو l'admission ديال الموتور. هنا كيدخل الهواء مضغوط. اوكي، هاد التيربو هذا عنده العيوب ديالو، ومن بين العيوب ديالو، الاغلبية العيوب ديالو، كنقولوا راه مثلا اما التخناق، اما الطرطق، اما يعني كيفاش التيربو ما بقاش خدام عندنا، يعني ما بقاش كيعطي واحد ال tirage. voilà، هنا كيجينا واحد اللومبرانه، كما كنقولوا اللومبرانه، كتجي واحد اللومبرانه هنايا ولا فزكيطه ولا كل واحد كيفاش كيقول لها فزكيطه، كتكون هنايا. هذه هي اللي كتكون، هذه اللي كتحمي لنا التيربو من ال dépression، يعني واحد الكمية ديال الهواء اللي هي عالية خصنا نحميوها بواحد جزء ميكانيكي باش يحمينا واحد الهواء باش كاع ما يوصلنا واحد la compression كبيرة عالية بزاف للمحرك اللي يقدر كاع ما يتحملوش المحرك. لذلك قاموا المهندسين بهاد الفزكيطه هذه باش كيحمينا التيربو. والغالبيه ال turbo ال composants ديالو كيتكريسا. هنا لاحظتوا معايا درت لكم واحد ال canal هنايا، واحد ال canal انا درت لكم هنا. هاد ال canal هذا كيتكريسا، كيجي entrée huile من هنا، ال entrée كيجي من هنا، ال sortie من هنا. يعني l'arbre، هاد l'arbre هادي كيدخل الزيت من l'arbre وكيخرج l'arbre من هنايا، كيدخل الزيت وكيخرج من هنايا، يدخل الزيت وكيخرج من هنا، يعني كيتكريسا. هذا ال système ديال ال graissage راه دخل في كيف ما قبل كنت شرحت في الدرس اللي قبل، راه كان دخل ديال le refroidissement، لا plutôt ديال lubrification ديال الزيت. راه هاد ال système اللي كدوز عليه راه دخل فيه هاد ال système هذا، حيت التيربو راه كيتكريسا. اوكي، كنتمنى اكون توفقت في الشرح وشكرا على المتابعة ديالكم. كنتمنى نكون طولت عليكم ومع السلامه.